السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا في هذا الفيديو لي جوانتور كاع لي تيب دي جوانتور اللي كاين بالنسبه ل اس كيو ال. الوغ ديما حنايا رحنا في لا كوموند سيليكت. الوغ غادي ناخذ هاد لو شيما ريلاسيونيل اللي خدمنا عليها في لي فيديو لي سبرو. الوغ اللي مازال عنده مشاكل في les commandes langage définition de données تقدروا تشوفوا les vidéos précédentes. alors هنايا عندي هاد لو شيما. alors في هاد لا فيديو غنخدم بهاد لي دو تاب لا تابل فيل ولا تابل كليون. اوكي alors شنو عندي هنا كوم règle de gestion؟ عندي une ville فيها plusieurs clients. اوكي une ville فيها plusieurs clients. بون انا تعمدت هنا ندير جوج الحوايج. كتبت واحد المجموعه ديال لي فيل. هانتوما لاحظوا معايا سيل بلاي. انا غادي ناخذ هنايا une nouvelle requête. هيا نقول له select étoile from ville. اوكي وغادي نكتب عاوتاني select étoile from client. بون alors وندير l'exécution. alors هنا s'il vous plaît هانتوما غتشوفوا معايا لي ريزولطا ديال لي دو كوموند. سيليكت ايطوال فرون فيل. الوغ جاب لي هنايا كما كتشوفوا معايا 4 ديال لي فيل: تازا، طنجة، رابا، كازابلانكا، افيك دي كود كما كتشوفوا معايا 1002 1003 1004 1005 اكسترا. وعندي هنايا واحد المجموعه ديال لي كليون. عندي نورمالمون 4 ديال لي كليون، ولكن اللي خصنا نشوفو هنا سيل بلاي هي ان عندي لي كليون مثلا علاوي علي، تازي فؤاد، بدوي مريم. هادو عندهم لي فيل تازا ياك، هي 1002 كي كوريسبوند ل 1002 اللي كاينه في لاطابل فيل. عندي 1003 هي طنجة، عندي 1004 اللي هي رابا. مزيان، اذا كازابلانكا ما كاين حتى شي كليون كاين في كازابلانكا. وفي نفس الوقت هاد لونغيسترومون اللي كتشوفوا هنايا اون با قادر يسلوا هادي ما درناش ليها اون فيل. طري بيان. الو دابا غنحاول ما امكن انا نشوفوا كاع الانواع ديال les jointures. Alors, je vais commencer par ce qu'on appelle jointure naturelle. La jointure naturelle. Ou bien, كاين واحد الاسم équi jointure. OK. Alors, jointure naturelle ou bien كنسميوها équi jointure. مزيان، كيفاش غندير هاد لا jointure naturelle؟ alors عندنا جوج ديال الطرق. غنكتب لكم سلو بلي هنايا select. alors مثلا غادي نمشي نجيب لو كود كليون. انا نقول لهم اي دي كليون، غنجيب لو نو ديال كليون. اوكي ونجيب الاي دي فيل ديالو. هيا اي دي فيل، ونجيب لا فيل مزيان فروم. الوغ عندي هنا جوج ديال لي طاب. لا طاب كليون غادي نبدل الاسم ديالها، نعطي اناليا هكا، ونسمي هنايا لا طابل فيل، نعطي هنايا في. مزيان. الوغ هنا كيف ما كتشوفوا معايا سطر لي على هاد اي دي فيل. ما عرفتش هاد اي دي فيل من غيجيبها، واش يجيبها من طابل كليون ولا طابل فيل، لان حنا كنعرفوا بان عندي هنايا دابخي هاد لو دياغرام ديالنا كتلاحظوا عندي هنايا فيل وكليون. عندي اي دي فيل هي لا كلي بريمير ديال لا طابل فيل، و اي دي فيل عندي في لا طابل كليون كتسمى اون كلي اترونجير. طري بيان، دونك حنا هادشي هذا كنعرفو سي با كراف. الوغ نعاود نرجع لهنا. الوغ نقول لي اي دي فيل جيبها لي مثلا من لا طابل كليون. اذا كندير هنايا سي بوين اي دي فيل. مزيان. الا مشيت حتى درت دابا ليكزيكسيون غيعطيني ان برودوي كارتيزيان. اوكي هانتوما لاحظوا معايا سيل بلاي جو سيليكسيون ونكليكي على لو بوطون اكزيكوتي. الوغ تيعطيني هنايا بزاف المعلومات كيف ما كتشوفوا. بون هادو سون دي انفورماسيون ايروني، لان دازت ان برودوي كارتيزيان. فاللي كيدير لا مولتيبليكاسيون ديال لو نومبر ديال لي زونغيسترمون ديال لا طابل كليون مع لو نومبر ديال لي زونغيسترمون ديال لا طابل فيل، يعطيني بزاف ديال ومعلومات اللي هما خاطئه زعما. الوغ هنا سيل بلاي ضروري خصكم تزيدوا هنايا سكون ابل اون جوانتور ناتوريل. اون جوانتور ناتوريل. الوغ سيل بلاي قبل ما نبداو لي جوانتور ناتوريل لاحظوا معايا سيل بلاي هنايا ديجا عندي هنايا فيل اي كليون. فيل اي كليون سيتادير عندي هنايا فيل هي لا طابل مير و كليون هي لا طابل في. زعما dans une ville عندي plusieurs clients. طيب
الوغ دونك هنا شنو غندير هنايا نقول له مثلا في بوان اي دي في كتساوي سي بوان اي دي كليون اي جو فاليد. الوغ مشيت نشوف هادشي اش عطينا غنكليكي البوطون اكزيكوتي. الوغ هنا عطاني ايرور بطبيعه الحال. الوغ انا تعمدت ندير هاد القضيه هادي. لاحظوا معايا سيلو بلي لا ريغل اللي كتبت انا هنايا قلت له في بوان اي دي في ليغال سي بوان اي دي كليون. ما يمكنش نديرها سي فو هاد لا ريلاسيون. علاش؟ حيت انا شنو خصني ندير هنا؟ خصني نقول له اي دي فيل ديال لا طابل فيل كتساوي اي دي فيل لا طابل كليون، ماشي اي دي كليون ديال لا طابل كليون. اذا هنا غنمشي نصلح بلاص سي بوان اي دي كليون غنديرو هنايا سي بوان اي دي فيل. الوغ دابا سي بون. دابا رانا كنحترم هاد لو شيما اللي درنا هنا. اي دي فيل لا طابل فيل كتساوي اي دي فيل لا طابل كليون. الوغ جيكزيكوت بحال هاد الشكل. دابا كيعطيني لي زانفورماسيون طري بيان. الوغ تيقول لي بان هاد الكليون ها هما لي فيل اللي هما زعما كاينين فيهم. الوغ دابا هادي سيلو بلي كنسميوها اون جوانتور ناتوريل. اون جوانتور ناتوريل. كاينه اون دوزيام ميثود باش نكتبو هاد لا جوانتور ناتوريل. الوغ غندير هنايا سيليكت اي دي اي دي كليون ياك فيرغول لو نون فيرغول. الوغ نجي نقولو سي بوان اي دي فيل بحال هكا تقولوا سي بوان اي دي فيل اي فيل ville avec S bien sûr, from. Alors from j'نقول ليه دابا هنا s'il vous plaît لاحظوا معايا غنقول له from ville غنسميها v ونديرو هنايا inner join. alors inner join زعما c'est une jointure اللي كتسمى une jointure naturelle entre la table client et la table ville. Bon, on dit ville.v inner join شنو client والكليون انا كنسميها سي هذا الالياس ديالها ولكن فين on شنو v.id ville égale c.id ville. طيب alors هنا s'il vous plaît bon هنا خصني نزيد واحد اس s'il vous plaît لان هادي سي لا table ville. alors وهنايا درت ville sans s هي زعما لو نون ديال لا ville. très bien. alors ندير هنايا point virgule et j'exécute كيعطيني لي ميم ريزولطا. لاحظوا معايا s'il vous plaît soit هاد لا بروميير ولا لا دوزيام كوموند راه كيف شتي درت ليه هنايا from client c ville v where v.id ville égale c.id ville. اوكي j'exécute غيعطيني لي ميم ريزولطا. ولا قلت له هنايا select id client non c id ville ولكن from ville شتي كنبدا بلا طابل مير هي الاولى. لاحظوا معايا s'il vous plaît c'est très important. هذه هي لا طابل مير. لاحظتوا داك الساروت فهمتوا زعما هنا ان ا بلوزيور وهذا هو لا كلي بريمير. هذا لا كلي بريمير وهاد اي دي في اللي عندي هنايا كلي اترونجير سي بون. وديما لا طابل مير كتكون ا غوش ولا طابل في كتكون ا دروات. بون هادي غير سي اون كونفونسيون ما تقدروا ترسموا كيف ما بغيتوا ولكن من الاحسن تبعوا هاد الكونفونسيون ديكريتور راه مزيانه. اذا دابا هنا سي بلي كيف ما كتشوفوا معايا هاد لي دو كوموند عطاوني لي ميم ريزولطا. اوكي هادي كنسميها اون جوانتور ناتوريل ou bien كنسميها اون ايكي جوانتور. très bien. alors دابا نعاودو نشوفوا واحد النوعيه واحده اخرى ديال لي جوانتور كنسميوها اون جوانتور لي جوانتور اكسترن حيت كاين بزاف. alors externe جوانتور اكسترن. alors شنو كنقصدوا بلي جوانتور اكسترن؟ alors جوانتور اكسترن شنو معنيتو؟ هنا سي لو بلي لاحظوا معايا مثلا حنا تنقولوا بان عندي هنايا مجموعه د لي فيل وعندي مجموعه د لي كليون ولكن راه ممكن نلقى دي فيل اللي ما زعما نو كورسبوند ا اوكان كليون زعما حتى كليون ما ساكن في ديك لا فيل والعكس صحيح. مثلا ان كليون ما عارفش لا فيل اللي ساكن فيها حيت انا لورد ديال لا كرياسيون قلت له زعما ماشي اوبليغاتوار لورد لا سيزي هاد لا كلي اترونجير. دونك نقدر نكتب مثلا لي كليون ولكن انا ما عارفش لا فيل ولا مبغاش هو يقول لي لا فيل دونك زعما ماشي اوبليغاتوار.
اذا قبيله باش درنا ليكزيكسيون ديال لي كي جوانتور ولا لا جوانتور ناتورال هو عطاني هنايا ملي قلت له سيليكت اي دي كليون لو نون اي دي فيل اكسيتيرا دونك هنا عطاني جوست لي كليون اللي عندهم دي فيل لا ميم شوز بالنسبه لا دوزيام كوموند اللي كنا شفنا قبيله ها هو عطاني لي ميم ريزولطا الوغ دابا غنقول ليه مثلا جيب لي لاحظوا معايا سيلو بلي لي كليون لي فيل ديالهم ولكن هنا ما غنستعملش اون جوانتور ناتورال نقول ليه جيب لي كاع لي فيل اي لي كليون زعما يقدروا يجيب لي كاع لي فيل من طبيعه الحال لي كليون اللي ما عندهمش لي فيل اوكي الوغ نشوفوا هذا ليكزامبل هذا الوغ غادي ناخذ لي ميم شوز سيتادير سيليكت اوكي سيليكت اي دي كليون نون سي بوان اي دي فيل اوكي نجي لهنا وندير فروم كنبدا بلا طابل فيل لان هي لا طابل مير انا سميت لا فيل في دونك سي ان اليا بحال جي رونومي لا طابل ديالي الوغ هنايا بلاص ما نقول له انر جوين غنقول له هنايا سيل بلي اوتر جوين الوغ اوتر جوين نقول لي هنايا كليون وداك كليون سميتها سي اون في بوان اي دي فيل égal c point id ville ok alors هنا سمحوا لي هاد فيل راه درتها avec s هنايا لا طابل فيل comme ça alors ville v outer join client c on v point id ville égal c point id ville alors هاد id client s'il vous plaît اللي عندي هنايا كما كتشوفوا معايا alors donc je vais essayer d'exécuter pour voir علاش داكشي مسطر بالحمر alors incorrect syntax near join très bien alors هنا من درنا la commande outer join زعما c'est une jointure externe alors هنا s'il vous plaît d'après le schéma عندنا لا طابل فيل هي لا طابل مير ولا طابل كليون هي لا طابل في ولاحظوا لا طابل مير à gauche لا طابل في à droite اذا هنا سيلو بلي شنو غنقول ليه باغ اكزومبل left outer join دونك هذه كتسمى اون جوانتور externe gauche alors نمشي نشوفوا سيلو بلي هاد لا كوموند alors شنو عطاتينا اذا لاحظوا معايا سيلو بلي كيجيب لي كاع لي كليون بلي فيل ديالهم ولكن لاحظوا معايا سيلو بلي لو ديرني انغيسترمون اللي عندي هنايا لاحظوا بان جايب نول كازابلانكا سيتادير كازابلانكا ما فيها حتى شي كليون اذا ملي كنقول له سيليكت اي دي كليون نون اي دي فيل ولكن فروم فيل left outer join زعما تنقول ليه غادي نصاوبو اون جوانتور اكسترن غوش alors كون درت لي غير inner join لاحظوا معايا باش نقارنوا هاد لي دو كوموند لاحظوا هنا كيجيب ليا لي كليون ولكن كازابلانكا ما كتبانش هنا كيجيب ليا لي كليون بلي فيل ديالهم ميم لي كليون ميم لي فيل اللي ما فيهمش لي كليون دونك هادي سيل بلي كنسميوها اون جوانتور اكسترن غوش alors كاينه اون جوانتور كتشبه لهادي كتسمى اون جوانتور اكسترن droite une jointure externe droite غادي ناخذ la même commande هيا la même commande copier coller وبلاصه left نقول له right outer join c'est-à-dire c'est une jointure externe droite alors نشوفوا l'exécution ديال هاد la commande alors لاحظوا معايا ها هو جاب لي هنايا الاي دي كليون لو نون ولكن لا فيل ما كايناش اذا بغينا نديرو اون كومباريزون اونتر left outer join و right outer join هانتوما لاحظتوا معايا سلو بلاي ملي كنقولوا left outer join هي زعما سي اون جوانتور اكسترن غوش كيجيب ليا كاع لي كليون ولا فيل اللي ما عندهاش لي كليون شتي هي نول دونك ما كاين حتى شي كليون كاين في كازابلانكا الا قلت له هنايا
jointure externe droite, c'est-à-dire rise outer join. درت l'exécution هو جاب لي كاع لي كليون تيقول لي بان هاد لو ديرني كليون قادر يسلوا ما عندهاش الفيل. اوكي الوغ كاينه اون جوانتور كومبليت بغيت لي دو يبانوا لي كليون اللي عندهم لي فيل ولي فيل اللي ما كينتمي ليها حتى شي كليون. اذا في الحاله كنديروا سكون ابل اون جوانتور alors une jointure complète. Jointure complète. Alors, jointure complète, غادي ناخذ la même commande ولكن au lieu باش نقول ليه هنايا right ولا left كنجي لهاد البلاصه هادي ونقول له full هاكا FU2L full outer join زعما les deux à la fois. هانتوما لاحظوا معايا s'il vous plaît j'exécute. alors لاحظوا هنا عندي كازابلانكا ما فيها حتى شي كليون وهاد القضيه سلوى ما عندهاش لافي. دونك هنا سي بو بلاي نقدروا نشوفوا هاد لي 3 كا. لاحظوا معايا كاين جوانتور ناتوريل هيا inner join هادي جوانتور ناتوريل ولا او بيان كتسمى اونيكي جوانتور. الوغ لي جوانتور اكسترن كاين 3 كاين left outer join right outer join كاين full outer join. هما 3 ديال لي كوموند. ونتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد لي كوموند هادو. غادي نكمل بطبيعه الحال لا كوموند سيليكت في لي فيديو اللي غايجيو.